اسود الاطلس فارضين الهيبة ديالهم في مونديال 2026، وهاد المرة المنصة العالمية الشهيرة SofaScore اختار ثلاثة ديال الدراري من المغاربة في التشكيلة المثالية لدور الثمن. هذا الاختيار جاء من بعد الاداء الخيالي اللي داروه قدام كندا. وناحي سحر العيون بالفعاليه الهجومية ديالو وجاب لفت الانظار بتمريراته وتحركاته، وحكيمي ومزراوي اكدوا علو الكعب في الجهتين الدفاعية والهجوميه وطلعوا ال niveau بزاف حتى ولاو مع كبار العالم. الدراري جاو في تشكيله جنب الجنب مع نجوم بحال ليونيل ميسي، ايرلينغ هالاند وجود بيلينغهام. هذا الحضور كيبين الخدمة الكبيرة والتطور السريع اللي وصل ليه الكره المغربية دابا، وترسيخ مكانة اللاعب المغربي وسط النجوم ديال النخبة في العالم. اللاعبين المغاربة ما بقاوش غير كيشاركوا، بل ولاو هما العناصر الطاغية في التشكيلات المثالية في العالم.